السلام عليكم mes chers élèves. اليوم راح نشوفوا لي رابور دو كوز اي دو كونسيكونس. قبل ما نشوفوا لي رابور دو كوز اي دو كونسيكونس راح نوريكم واش كاين نشوفوا مليح. كاين لا جوكستابوزيسيون اللي هي deux phrases sont juxtaposées, il exprime la cause, la conséquence, l'opposition. وعندنا la coordination. هنا les deux phrases sont coordonnées. أدوات تاع لا كورديناسيون هما راهم مي او اي دونك اور ني كار. المي تاع لوبوزيسيون، الاو تاع لو شوا، اي تاع لاديسيون، دونك تاع لا كونسيكونس، اور تاع لوبوزيسيون، ني تاع لا نيغاسيون، والكار تاع لا كوز. وكاين لا سوبورديناسيون اللي هما لي رابور يكونوا سوبوردوني، هنا الاخرين كاع يولوا سوبوردوني بلي كونجونكسيون. كاين لا كوز و لا كونسيكونس. دونك اليوم تدكم هذه نظره قريتوها في لي كاتريمون تقراوها بروميير اس، ساسبوري تكون كاينه في الترمينال، ساسبوري باش تعرفوا يكون على بالكم ملي هنا لا جوكستابوزيسيون دو فراز سون جوكستابوزي ils expriment la cause, la conséquence, l'opposition tout. وهنا لا كورديناسيون نعرفوها بالادوات هذو مي او اي دونك اون ايكار. نحن اليوم ماشي لو بيت تاعنا تاع لا لوسون اليوم راح نشوفوا لي رابور دو كوز اي دو كونسيكونس، ميم الادوات نعطيهم لكم. تبعوا معايا دركا راح نشوفوا لا لوسون تاع لا كوز و لا كونسيكونس. بون راح نشوفوا لا كوز و لا كونسيكونس. لا كوز اي لا كونسيكونس سون ان ميم رابور لوجيك، معناتها جايين كيف كيف مي دو سونس انفيرس، ولكن مختلفين. نهار تكون هذه لا كوز هذه راح تكون لا كونسيكونس، نهار تكون هذه لا كونسيكونس هذه راح تكون لا كوز، مختلفين. عندي اليوم هذه يسموها لا برينسيبال، وهذه يسموها لا سوبوردوني. ومن بعد كيفاش نعرف واش لا كوز ولا الاداه هي اللي تبين لي سوا لا كوز سوا لا كونسيكونس. هذه لا سوبوردوني دو كونسيكونس. حنا واش قلنا؟ قلنا لا كوز et la conséquence sont un même rapport logique mais de sens inverse. راح نردوا راهي كونسيكونس فكون راح نردوها لا كوز. راح نجيبو هذه il est absent، وردوا هذه منها il est malade، ونديروا الاداه تاع لا كوز باش نعرفوا بلي لا كوز راح نديروا puisqu'il est malade. هذه دركا اللي كانت لا كونسيكونس ولات برينسيبال، واللي كانت برينسيبال ولات سوبوردوني دو كوز. شفتوا كيفاش كوز اي كونسيكونس سون ان ميم رابور لوجيك، راهم يجوا كيف كيف مي دو سونس انفيرس. فو دير كي تكون هذه لا كوز هذه تكون لا كونسيكونس، كي تكون هذه لا كونسيكونس تكون مختلفين كي نحبوا نقلبوهم. راح نشوفوا الادوات تاع لا كوز. Et regardez, comme il dit au début de la phrase, mais il dit sur le boss. Quand il dit pour l'autre, il y a la comparaison. Donc, une comparaison. Comme, il dit toujours au début de la phrase. Comme il est malade, il est absent. Je te demande, mais tu dis pour l'autre. Comme toujours, elle est au début de la phrase. Peut-être comme quelques articulateur. راح نمدكم تاع لا كونسيكونس دركا. لا كونسيكونس sujet verbe يجي تالمو هنا، وهنا واش يجي؟ يجي سوا adjectif سوا adverbe
soit participe passé. J'ai dit le que. Kif, sujet, verbe, si. ونجي الكو هنا. ماشي كيما هذا. أنا راح نعطي مثال. Il est sujet, verbe باش ندير tellement. Tellement. نبقاو في la même phrase. Malade. Qu'il est absent. شفتوا sujet verbe بعد عندي adjectif باش ندير الكو. كيف سي يجي هنا ثاني تدكم à peu près quelques articles tautologiques تاع la cause ou تاع la conséquence. Donc تبعوا معايا je vais vous donner 2 ou 3 exemples وان شاء الله تكونوا راح تفهموا لا كوز او لا كوز كونسيكونس. تبعوا معايا. بون راح نقدموا تدكم 2 اكزومبل راح نخدموهم هما راهم جيكسابوزي راح نديروهم سوبوردوني دو كوز و دو كونسيكونس. تبعوا معايا. il a trouvé du travail il a un diplôme. هنا ورا السبب. علاش لقى الخدمه؟ لان عنده ديبلوم. ها بالعربيه تفهموها. دونك كي عرفت بلي هذه لا كوز هنا راح ندير الاداه نقول لا كوز il a trouvé du travail ومن بعد ندير واحد من هذا في كو كار ايتون دوني كو بويسكو كوم ما نديروهاش قلنا وبور ما نديروش بور لازم لها فراز نومينال او فيرب على انفينيتيف نديرو نقولوا باغ اكزومبل vu qu'il a un diplôme. نقولوا هذه subordonnée de cause. دوكا راح نردوها لا كونسيكونس نردوها هذا نقولوا il a un diplôme. ردوا هذه منا il a trouvé du travail. ونديروا واحدة من هذو دونك سي بوركوا نديروا حنا اليوم نديروا alors il a trouvé du travail. هاي لا كوز سوبوردوني دو كوز وهذه سوبوردوني دو كونسيكونس. حنا واش قلنا قبيله مع الاول قلنا كوز اي كونسيكونس سون ميم رابور لوجيك مي دو سونس انفيرس. انا نشوفوا فيهم. Deuxième exemple. Mon père a vendu sa voiture. Elle était ancienne. علاش بابا باع الطوموبيل؟ السبب لانها قديمه. ونقول لا كوز نقدر دوكا نسيو بالكم بتعرفوا هذه هي السبب. نبدا ندير كوم هنا قلنا كوم تجي او ديبي لازم نمشي معاه لا فراس تاعو تاع السبب. كوم elle était ancienne. أنا باش توجور في لا بروميير فراز تاعي لازم نعرف لا فواتور كوم لا فواتور ايتي اونسيان جبنا لا فراز هذه وهاو الأداة مون بير لا فوندو الآلة هذه تاع لا فواتور ورا لا سوبوردوني دو كوز. هاي وراهي هذه هي سوبوردوني دو كوز. دوك ردها كونسيكونس. مون بير هذه لا كونسيكونس تولي نجيب هذه نجيبها لهنا ال ايتي بيان سور لا فواتور ايتي اونسيان. Mon père l'a vendu. واش ندير في الادوات؟ ندير سي بوركوا. هاي نديرو سي بوركوا. وتولي هذه سوبوردوني دو كونسيكونس. راح نخدموها دركا بتالمون كو
واش ندير؟ ها لا فواتور لو سوجي ايتي، حنا راح نديرو تالمون تالمون، من بعد نديرو هذا هنا اونسيان، من بعد نديرو que mon père, hein, que mon père l'a vendu. Toujours le hein. Mon père l'a vendu, la voiture. كاين لاكور. انا حاولت تستخدموا لي هذو ليسونسيال هذو تعرفوا تقلبوهم لا كوز او لا كونسيكونس. جو بونس فهمتوا اليوم لو رابور دو كوز و لو رابور دو كونسيكونس، وان شاء الله لا بروشين سيونس راح نبداو نفتحوا لي سوجي. نعطيكم لو سوجي تاع الباك تاع لاني نتوما تشوفوه، وانا نخدم معكم هنا كالكو زيكزارسيس شاك فوا نخدموا تعلموا تفتحوا لي سوجي، وان شاء الله تكونوا فهمتوني وربي يعينكم ويعيننا، وان شاء الله تنجحوا كامل وتفرحوا مالكم وتفرحوا معاهم وتفرحونا معاكم، وهذه كل يوم لا بلاصه نعاودها حتى ان شاء الله كاع تجيبوا الباك وكاع تزغرتوا بديالكم. والسلام عليكم.